السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير راهي 8:05، 8:10 أقول صباحا. اليوم رانا le 13 أكتوبر، سميشة، الطقس راه دافي، تكون واحد 17 degrés ولا. اليوم راهم دايرين les températures، راهم دايرين حتى ل 35 degrés، 35، 36، هي 40، راك فاهم. رانا في بولفار تاع la Macta. J'ai fait exprès حبست شوية قدام باش نتقهووا ونطلعوا للسوغرال. سوغرال، غادي نتقهووا ونطلعوا للسوغرال، غادي نروحوا مع شوماغر. نحن ذاهبين باذن الله الى مدينة وهران كيما مداري، ندوكم معنا ان شاء الله باذن الله. دوك نتقهووا في خاطرنا، ما رحتش بال train parce que déjà فت ال train الاول تاع تلمسان اللي ما نروحش فيه، يجي plein من تلمسان، وتاع سعيدة اليوم الحد، فاهم، début de semaine وكلش. Donc على بالي بينا بين 9 تاع 9، 9:30، راك فاهم. Alors j'ai préféré نروح شوية بكري نتقهوى في خاطري ونوصل بكري ان شاء الله باذن الله. هذه هي بولفار تاع la Macta، ما شاء الله، la Macta راها شابه وزاهيه، عمال البلدية قايمين بالعمل تاعهم، الله يعطيهم الصحة. الصباح مساكين يصبحوا يستيكو ينقوا. على بالكم هنا l'après-midi كاين غاشي كبير، العائلات يجوا يريحوا، وليداتهم يجوا يلعبوا، راك فاهم. ومن بعد يخلوا، على بالك يخلوها هنايا بالاوساخ وكلشي. Alors comme يستيكوها ينقوها، تعرف كي تولي يليق لي تليفون واحد اخر، راك فاهم. لا، التليفون هذا ça y est جاه الهبال. نديرو فيها une caps، نتقهوو في خاطرنا، et après ان شاء الله نتوكلوا على الله. راكم معنا les DZ، ديروا un petit tour معنا. اليوم نهار تاع صيف، اليوم normalement نهودو للعيون، اليوم نهودو للعيون، سمعت؟ اليوم نهار تاع بحر، اليوم 35 degrés، نهار تاع بحر. طلع واحد الحمان، هو حمان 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 تمرض، ماشي يكون الحمان تاع الصيف normal ما تديهاش، mais حمان تاع اكتوبر، فهمت؟ هو اللي يضر، خاطش حمان anormal، راك فاهم، ماشي تاع وقته. ايوا الحمد لله، حاجة قال لي تجي من عند اله مرحبا بها، الواعره كي تجي من عند العبد. شوف القطوطه يبغوني انا. هنا ما عندهمش la CAPS، هادي قهوة مش عارف كي دايرة، هادي اللي دايرة كي la CAPS، هادي اللي وحده اخرى. راه 8 تاع الصباح، سميشة راها حارة، راها حارة خو، الله قد تصرف ويا خويا كي شباب، يا خويا يا بيفاي. هي ما كان لا ريجيم لا والو. بسم الله. السونتروا حاضرة، وما تسمعش السونتروا تعرف ما تقولش راك بن عباس، هذه تنقلب زعما. هيا روح هيا. بسم الله. برافو. اصبر اصبر، تاكلي ميفي. سميشة حارة يا معانك. طلعوا مع شوماغر، خيروا واحد يكون رزين. ما يكونش مشوك شعره، وانا نقول ما يكونش مشوك شعره، ما يكونش شعر كارو، ما يكونش jeune، وما يكونش منرفي. شا كاع راه باغي دير؟ شا باغي ديري؟ شا باغي ديري؟ شا كاع راه باغي دير؟ ضربو ضربو حيوتنا. شاو اروحي عندي، روح شوف عاود تولد عندي. شو الزوجة وراه؟ شاو مالكي؟ بغيت نهضر معاكم les DZ. شاو هادي وليهم؟ شاو مالهم les DZ؟ راهم غابنينك كيما غبونا. والله على الصيف، الصيف في اكتوبر راك فاهم، على الصيف في اكتوبر. بسم الله. اوه خضر وديوك خضر. والله الصيف في اكتوبر يا محايل. لا ماشي اكتوبر وردي، اكتوبر صيفي هذا. اكتوبر صيفي والله. بقاوش les saisons، ما بقاتش هادي تاع الخريف ومشتا وصيف. دروك c'est دروك راه الصيف والمشتا. وين مشتا؟ الصيف والخريف. الخريف تاع جونفي. هذا العام ديسمبر راني عاقل، le mois décembre 35 degrés. وكاين اللي متوحش السمش والحمى. انا متغربين خوتنا اللي يسكنوا في كندا، اللي يسكنوا في en France في le nord، كلشي متوحشين هاد ال climat هادي. بدلوا لنا، انا نعطيكم الحموان السمش، نتوما عطونا طيب شطونا شوية تاع نو والبرد والريح والرعد. Les DZ هذا وين تقهوينا. دوك نروحو لسوغرال. سوغرال c'est juste à côté، même pas عندنا même pas 5 minutes. شنو نقول لكم les DZ، le week-end حقا le week-end، bon week-end ناس الغربة، كل تحياتي وتقدير اليكم، وان شاء الله نتلاقوا في مدينة وهران باذن الله. غادي نطلعوا قبل، نطلعوا le Point du Jour الصديقيه، نديرو un petit tour. Ça fait longtemps ما درتش من تما. تعرف نروحو نشرو نجيبو وقيتها ورانا ندورو. راكم معانا نتوما. OK، كل تحياتي وتقدير اليكم les DZ، ونهاركم مبارك ان شاء الله. هيا نتلاقوا tout à l'heure. هيا السلام عليكم، ciao ciao les DZ، تحياتي. سوغرال سوغرال.